سيدي، الخبر اخر وهو مدرب منتخب السنغال غادي يعقد واحد الاجتماع، ربما تبعتيه، قال لك غادي يدير شي ندوه. انا نتمنى يكون راجل. شتي هاد المدرب ديال السنغال، الا بغى يكون راجل، زعما الا بغى يكون راجل، هو راه ماشي راجل، غير الا بغى يكون راجل، بغى يدير فيها راجل، ملي جلس في الندوة يقول لهم راه قالت لي، ها اللي قال لي خرج وها اللي قال لي انسحب، وانا درت انسحاب، وبين لنا هذيك الدولة وهذوك الناس اللي قالوا لك انسحب، الا بغيت تكون راجل. اما شي حاجة اخرى ما عنده ما يقول. صراحة السي حسن، يعني هذاك المدرب عنده ما عرفنا هذاك الوجه اللي عنده بعدا باقي، واش باقي عنده شي وجه بعدا باش يجي يتلاقى مع العالم ويشرح لهم ديك المهزلة اللي دار تما في هذيك المقابلة ديال النهايه؟ يعني راه هادشي راه كثير كثير وكثير بزاف. كون كنت انا، يعني وكن كنا حنا بلاصتك السي المدرب ديال السنغال، كون نمشيو غنتخباو كاع ما نبانو. بقى ندير ندوه صحفية ونشرح فيها، اش غادي تشرح فيها؟ الا ما عاد الا بغيتي تجي هذاك الشيء قلت لك، الا بغى يكون راجل يقول لهم قالت لي الجزائر خرجوا، المخابرات عطاوني الفلوس. يقول الحقيقه. يفرش داك الشيء. ويفرش داك الشيء ويحط الناس قدام الامر الواقع. ويشرح الامور. اخر خبر.